السلام عليكم وحياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. ما يحتاج مقدمات ابو صالح. نيت مليوع ابي اكل شيء زين مرموم. ما يصير خاطرك الا طيب. بنسوي لك تشيكن شنتزل الحين ونضبطك باذن الله. ابو صالح شنو بتسوي قلت؟ تشيكن شنتزل. تعرف انت الحين اذا تروح المطاعم وتطلب لك الفرايد تشيكن، ايه اللي هو الدي اي بالبقسماط، هذه اسمه؟ قبل لا يصير فرايد تشيكن في كان وصفه من وسط اوروبا يسميها تشيكن شنتزل. تشيكن شنتزل. هاي لازم اسجلها واحفظها يعني. ما يبي لها شيء، وصفه كلش بسيطه. بناخذ الدي اي حلو وبنطقه بالمطرقه عشان اوكي انا اللي بطقطق على خذ راحتك. وبنحط له تبهيره بسيطه. حلو. بنغطيه بالبقسماط بنقلي، يسمونه شالو فراي اللي هو الدهن كلش غليظ. وبعدين بنسوي له سلطه حاره. حلو. وبنسوي سلطه حاره بنطبخها السلطه. انزين هذه الطبخه من شنو يعني؟ ذي ايطاليه ولا شنو؟ هي انا اول مره ذقتها في سويسرا كانت. حلو. وسط اوروبا، سويسرا، النمسا، المانيا، هاي طبق وايد مميز عندهم. النمسا وايد تشتهر اوكي فيها الطبق. ومن الوافدين اللي طلعوا من اوروبا يوم انتقلوا على امريكا خذوا الطبق وياهم. يلا نبي ندوق احنا الحين شوف يا الحمد، هذه صدور دي اي. زين ناخذ لنا صدرين. انت على حسب ايش كثر ناس عندك في البيت تقدر تطبخ. انا الصدرين كفايه حق 4 اشخاص، يعني كل صدر بنقصه بالنص بيعطينا حق 4 اشخاص. فانا اول شيء بسوي فقص الصدور قبل لا تطقطق تقص. بالضبط. هذه عندي قاصه، فهذه 2 وهذه 4. ساعات حتى انت مثلا في البيت تقول والله انا باكل صايدر كامل، ما عندك اشكال، تقدر انه ما تقصه. زين بناخذ هالكلينج فيلم وبنحطه على الكاتنج بورد. هذه بنستخدمها حق الدي اي عشان ما يتكسر عندنا الدي اي. وانا براويك واحده وانت عليك الباقي ان شاء الله. زين شوف ناخذ الدي اي نحطها ونلفها بالكلينج فيلم. هذه بتحمي لنا الدي اي وقت الطق. اذا ما عندك مطرقه في البيت تقدر تستخدم طابه ثقيل، تقدر تستخدم، انا حتى مرات استخدمت شفت تفرد فيها العين بس واضرب. انت بس المس الدي اي بتشوف انه في النص المسه متين اوريدي بالضبط، وفي الجوانب عندك ضعيف. احنا نبيها نخليها ليفل واحد بالضبط. فانا شو اسوي؟ اضرب وادز، دائما ادز على برا. شوف الدي اي شلون اتاكد. تقريبا الحين عندي الديايه صارت ليفل 1 بس ما زالت متينه، فبعد بضربها. الحين عرفت ليش قصصت اوريدي صارت عود الديايه بالضبط. الحين لو احنا حطينا عليها البقسماط بيكبر حجمها، بعد بيكبر صح، وقليناها وحطينا الاشياء الثانيه فبتكون فبتكفي كل شخص بالضبط. واحد. شوف عمليه الطق هي مو بس شغلتنا احنا قاعد نوسع الدياي نكبر حجمها، احنا قاعد نكسر الالياف اللي في الصدر. فالدياي وقت الطباخ بتلين ما بتتيمع علينا. فمثل ما تشوف قلبها تاكد مثل ما قلت لك على برا. وهذه عندنا حلو دياي تشوفها تسوي وتخلي على برد. حلو. عندك مشكله في مكان ثاني نحتاج طق؟ لا يمكن هني شوي نطق. فمثل ما تشوف اطقها وادزها على برا. فالحين عندي هذه صدر جاهز. حلو يلا توكل على الله. يودها اي يودها من هني يود حتى الدياي تقدر، ما عندك اشكال. على برا ايوه. حلو. اقلبها بس تمام. شيكها شوف وين. اوكي اوريدي ذي اضعف من الثانيه لا؟ اي. حق تتبيله الدياي عقب ما طقيناه بس بناخذ لنا لومي. زين بقول لك الحين انت قصيت بالصافره. نعم. الدياي اي نعم. عقب قصيت الليمون الخضراء. ليش؟ بكل بساطة عندنا احنا في المطاعم عندنا الوان حق كل شيء عشان ما نخلط الاشياء. فانا عندي حق الخضار اخضر، عندي حق الدياي اصفر، حق اللحم يعني هاي ستاندر. هاي ستاندر عالمي. فنعرف ان هذه سكينه مالت
خضراء مالت أوكي. دياي مالت سمك، فما يختلط عندك أوكي. الامور. فحق التتبيله بحط ليمون، بعصر لي عصره كلش قليله ليمونه بس بس واحده. هاي حتى ما عصرت نص ليمونه. زين، وبحط لي ملح، كميه ملح حق الناطعه. لازم ملح، يعني حط كميه ملح كثر ما تبي. عندك تقريبا انا حطيت هني تقريبا نص قفشه، وبحط ماسترد هذه قفشه كامله. الماسترد هو بيكون بيعطيني الطعم حق الدياي. وبحط فلفل اسود، تقدر تحط فلفل ابيض بس حلو الفلفل الاسود. الفلفل الاسود نطعته بعد حلوه. صحيح. وبنحط له شوي ثوم مطحون، هاي قفشه صغيره بس عشان يعطيني طعم زياده. الحين بالغفاص بس علينا ان احنا نخلط كل شيء. بس هذه بس التتبيله. هذه هي تتبيله شو اسمه. عاده اذا بتسوي فراي تشيكن لازم تسويه ليله قبل. اوكي بس عشان حق ياخذ الطعم طعم يعني. وسبب سماكه الديايه وهالامور، فبياخذك وقت انك تسويه. زين واذا احنا سويناه دايركت الحين شنو اللي بيفرق؟ ما ياخذ طعم. ما بياخذ طعم وايد. يعني الفراي تشيكن اذا الدياي 200 لازم اوفر نايت. حق الشنتزل تقدر تسويه اون سبوت على طول. الحين تقدر اي لان تسويه احنا اوريدي طقطقناه يعني فصار ضعيف. تقدر تطبخه على طول. طبعا. الحين يا الحبيب بنسوي صوص زبد مع الليمون ويا الحشيش اللي هو غرامي شو اسمه انت تعرفه بالانجليزي؟ كولياندر. كولياندر. فعندنا انا اعرفه بالطعم صراحه. بالطعم. انا قبل نفس الشيء ما كنت افرق بينهم، بين البقدونس والكزبره لين اذوق. لان انا ذوقه صراحه. بالضبط. فبنشغل النار على صوص بان صغير، حلو. ما علينا ناخذ زبده. ايه هني الكلام، ايش كثر تحط زبده؟ الزبده انا هني تقريبا حاط ربع كوب. الصوص تقدر نسوي كثر ما نبي يعني. هاي زبده بعد هاي زبد، هاي بعد زبد انا جاي باحتياط وابى ازيد. بس نخليه يذوب، ما نبي يطبخ بزياده، ما نحتاجه يلين يعني شوي. بس نبي لين. هو الصوص صوص زبده مع ليمون فقط. حلو. فانا الحين هذه الصوص نقدر نستخدمه مع الدياي، نقدر نستخدمه مع سمك. حلو. مع السمك فظيع مع السمك. تقدر تعطينا قطعه حروره بعد اذا واحد يبي. تقدر تحط فيه فلفل، تقدر تحط فيه فلفل ابيض، تقدر تحط فيه اللي تبيه، تقدر تحط فيه عذوق وشيلهم عشان ما حد يشوف. صح. فهني مثل ما تشوف قاعد نذوبه. ريحة الزبد مو طبيعية. أنا عندي من أحلى الروايح في المطبخ ريحة الزبد. حبيب عندنا الحين الزبد ذاب، بدأ يغلي. أنا شميت ريحة الزبد ريحة الزبد شيء عجيب. الحين لو تغطس في الخبز ما لك حل. هني بحط تقريبا قفشتين كبار ليمون، عصير ليمون. هاي ليمون بس عصير ليمون صناعي يعني لا؟ ولا ليمون عادي؟ اوكي. ما عندك اي شيء. لو حطيت عصير صناعي هني بيصير حامض. بيصير غير. بيصير طعمه انا ما أسد. احبه لانه من كذي سالتك. وبحط هني عندي اللي هو البقدونس او الكزبره. الكزبره. بالانجليزي الكورياندر. حشيش فك روحك. حشيشي. بقصر عليه، بخليه على نار هاديه. زين بتحط فيه بعد شي بهارات شيء بعد ولا؟ تقدر تملح ملح بس إيه عادة انا ما ملح. أوكي. انا ما احط ملح لانه اوريدي عندي بملح. هذه بستخدمها كأنه حامض فقط. حلو. بس بخليه على نار هاديه 5 دقائق احسه مينون. وانتهى الصوص. بيصير مينون. اهم شيء قبل لا تخلص تذوق الصوص تتاكد الحموضه. يبي له هذه قفشتين ونص. قفشتين ونص ليمون. نعم. تقدر تحط فيه ثوم، تقدر تحط فيه اشياء ثانيه اللي تحبها، بس انا احب دائما اخلي الاكل فريش. انا احب حلو عجبني، بس انا من النوع اللي احب الاكل شوي ملوحه زياده. ملوحه زياده تقدر تعادلها ويا الدياي. اوكي. بس الصوص حلاوته انه يضيف لك طعم زياده في الطبق. فمثل ما تشوفوا الحمد خلاص عقب 5 دقائق ريحه الاعشاب طلعت، ريحه الليمون طلعت، ما علينا نخليه خلاص نخليه حق عقب. اي نعم. حق السلطه الحاره عندنا عاده احنا السلطات دائما بارده، بس انا هاي حصلتها الوصفه وصفه بريطانيه انك تسوي السلطه مطبوخه، مو مطبوخه بعد ذاك الزود،
بس انها تدخل حراره في انا الخضرة. احب السلطه تكون حاره صراحه. فعندنا باذنجان، مطبوخه. عندنا طماط شيري توميتو، عندنا زيتون، وعندنا بصل شرايح ومقصوص انصاص. يا حليلهم الطماط ترى خيرات. موسمهم الحين، والله واحلى ممتازين. شيء. حق الباذنجان بقصه من فوق، بقصه بالنص. حلو. زين بعدين بس تخليهم قطع كبار؟ يعني احبها قطع كبار عشان اقدر استمتع بالخضره اللي عندي موجوده. فبس علينا ان نقصصهم هذه الطريقه. حاول دائما تقصص الخضره نفس الحجم، كل ما قصصتهم نفس الحجم بيطبخون في نفس الوقت. الان تقريبا هذه كفايه، بس عندنا هذه فبنسويها كلها. خل الباذنجان يعطي طعم شيء. باذنجان وايد حلو، ناطعه حلوه. بس انا مثل ما قلت لك ما بطبخها كامل طباخ كامل، لان ابي احاول اخلي التكستشر مال الخضره. احب ان بعض الامور اخليها مثل ما هي. فبنشغل النار هني، بنحط زيت زيتون وهو بارد، ما بحطه وهو حار. ابي شوي من الزيت زيتون يدش داخل الباذنجان. فانا الحين اول شيء بتحط الباذنجان. بحط اول شيء الباذنجان، لأن الباذنجان هو اكثر شيء يحتاج طباخ من هذه الامور. الطماط نقدر ناكله ني، الزيتون نقدر ناكله ني، والبصل نقدر ناكله ني. فانا بحط بس الباذنجان. زين، واللي يحب البصل يكون محمر زياده، محمر تقدر اذا بتبي محمر اكثر ابتدي فيه أوكي. قبل وشيله، اوكي، ورد راجعه بعدين في الطبخه. فانا هني عندي باذنجان، ما يبي له زياده زيت زيتون؟ لا اوريدي شربه. اوكي. اوريدي الباذنجان بيشرب كل الزيت اللي موجود. انا برد اضيف زيت زيتون اخر شيء. اوكي. انا بس حطيت هذي شويه بس حق طباخ باذنجان. واهم شيء اذا تطبخ بزيت زيتون انه ما ترفع حرارته وايد، لان بتبتدي تزيد حرارته بيتغير طعمه، بيبتدي يحترق. اوكي. فدائما تتحكم في حراره النار اللي عندك والمنتج اللي موجود. انا بس ابغى اغير لونه انه يصير بس شوي بني بس. اوه، بناكل خوش شيء. ان شاء الله بناكل اليوم باذن الله. مثل ما تشوفه بدات ريحه الباذنجان تطلع، بدا يصير ذهبي، تشوفه شوي بلا لون. احنا بنبتدي نحط الخضره الثانيه. عندي البصل على حسب مين بياكل وياك. في ناس يحبون البصل كثر، ناس ما تحب البصل قلل. انا ذبحتي البصل احس يعطيك طعم يعني. فهاي البصل كله روح عليه. زين سويت. عندنا احنا هذه الخضره كلها الحين اللي بنحطها بس نبي نعطيها حراره، ما نبي نعطيها لون، ما نبي نعطيها شيء. الطماط عندنا هاي الشيري توميتو لا تحتاج تقصه ولا شيء، بس اخذه في الجدر ورعصه. عادي اكل واحده. كل بالعافيه عليك. وساعدني رعص. ها رعصهم بالضبط. كل ما ضغطهم داخل الجدر يطلع الماء طار شوي. عادي. رعصناهم ترعص. الزيتون بتقطع كذي ها؟ الزيتون مثل ما هو بنزله. هاي منزوع من البذر، تقدر حتى اذا في بذر ما عندك اشكال. واهم شيء لا تنسى الماي مال الزيتون. صبه بعد. صبه لانه هذا يعطيك طعم بعد. الماي مال الزيتون بعد يعطيك طعم زين. لان الماي مال الزيتون فيه خل وفي ملوحه شوي بعد، فبيعطيك نكهه زياده. مثل ما تشوفه الحين هذه عندي الخضروات بدات تاخذ حراره. الباذنجان جاهز، الزيتون بس ابيه ياخذ حراره. في هالدقيقه باخذ عندي بعد شويه حشيش الكورياندر بالضبط، بنزله في الطابه الجدر، وبرشه برشه ملح. عندي هني باخذ لي هذه فلفل اسود. لو لاحظت تقريبا نفس المكونات، هي تتبيله الدياي، الصوص. لازم في عنصر مشترك. احنا عندنا العنصر المشترك الحين بينهم بيكون اللي هو الليمون، فنحتاج انه يكون طعمه حامض. فهاي عندي ليمونه باخذها بعد بعصرها على تحس انه فريش شي الطعم يصير ها؟ بالضبط لان الخضره بس حطيناها على النار،
ما قاعدين نطبخها. يعني البصل انت مثل ما تعرف انت تطبخ الحمد. ايه البصل ياخذ له وقت 4-5 دقائق على نار هاديه. هاي مثل ما تشوف احنا بس قصرنا على النار ودخلنا كل الخضره، بس نبي نعطيها حراره. الوانها حلوه، ريحتها حلوه. انا هني بس في النهايه باخذ لي زيت زيتون. بطفي النار، بعطيها زيت زيتون حق لون مثل ما تشوفون تلمع حلوه. يا حليلها. شم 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 شم. عطح وريحه الزيتون بعد. تعرف اللي تدش في المخ دايركت. فهذه الحين عندنا الصوص جاهز، عندنا السلطه المطبوخه جاهزه. ما علينا الحين نقلي الدياي ونحط الطبق كله مع بعض. الحين عقب 10 دقائق عندنا تتبيله الدياي جاهزه. الماستر دش داخل الدياي وعطونا النكهه اللي احنا نبيها. عندكم وقت زياده اخذوا راحتكم، حطوها في الثلاجه ساعه ساعتين، ما عندكم اي اشكال. حتى 4 ساعات ما في اي اشكال، بيعطيكم طعم. بس اذا بتحطونها مده اكثر قللوا من الليمون عشان ما يصير الدياي حامض. سوينا لنا اسمبلي لاين اللي هو خط تجميع. هاي شنو ذي ابو صالح؟ الله يسلمك، هذه يسمونها بانكو بريد اللي هو بقسماط يابانيه. نفس البقسماط اللي احنا نستخدمها حق تغطيه اي شيء، بس هذه الياباني وحباتها كبار ولونها ابيض، ما اخذت لون البني. متوفره تقريبا في كل الهايبر ماركتس عندنا هنا في البحرين. عندنا الاسمبلي لاين، عندنا دياي، عندنا طحين، عندنا وعاء حق البيض، وعندنا البانكو، وعندنا الصحن الاخيري قبل لا نحط الدياي في الزيت عندنا هنا. فبناخذ الدياي هني ونحطه بس مجرد قاطعه. بالضبط. لان انت الحين الطحين بيسوي لك طبقه الرئيسيه حق الدياي. انا باخذ البيضه هني وبكسرها، بخلط بيض. هاي عندنا الدياي. اهم شيء انك تشيل الطحين الزياده اللي على الدياي، مجرد طبقه شيء بسيطه، لان البيض ما بيلصق في الدياي اذا ما حطيت طحين. في ناس ياخذون الدياي سيده ويحطونه في بالبيض وبعدين يحطونه في البقسماط، بس لو حطيت الطحين بنشف لك الديايه. حلو. تصير لك طبقه جديده انك تحطها حق الاشياء الثانيه. فانا الحين بحطها في اوريدي عشان ياول البقسماط لازم يكون في شيء قبل. بالضبط. هاي طبقه كأنها يعني طبقه لاصقه بتصير. فالبيض الحين حطيناه لصق في الطحين، بحطه في البقسماط. ما علي الا اسوي لها كذي واتاكد ان هي مغطيه من جميع الاتجاهات. الحين ابى اسمع التش مال الدهن ان شاء الله. تاكد. عندك الزيت، اذا عندك ثرموستات تقدر تحطه على 180. ها بالنظر بتشم ريحته. حلو. اذا واهم شيء اذا بتحط الدهن حطه بعيد عنك قبل لا تحط. ابى اسمع التش الحين. شوف نثر كذي، شوف هل قاعد يستوي ولا لا، فبتعرف ان الدهن جاهز. فهذه عندك هذه الصوت اللي يشوقك حق الطبخه، يشوقك حق تقص الديايه. الحين عندك الحمض، يلا دوري بالضبط مثل ما راويتك. خذ ديايه حطها في الطحين، بيض والبقسماط. زين هذه اقلبها الحين بنقلبها بس مجرد شوي نخليها. بس نبيها تاخذ لون مثل ما تشوف. حلو. خذت لون الدياي اوريدي مطبوقه، اوريدي مارينيتد، خذت كل شيء احنا نحتاجه. فانا بخليها الحين. والدياي من داخل بيستوي عادل مجرد ما نحطه شوي. احنا نقدر نخليه مده اكثر هني في الطاوه، بس عشان نخفف الزيت انا شو اسوي؟ احب اسوي عقب ما اخذها من الزيت ارد احطها في الفرن درجه 180. حلو. درجه بتنشف لي اياها. نقدر ان ما نحطها في الفرن، نقدر نقليها كامل في الطابه، ما عندك اشكال، بس بتخليها وقت اطول في كل جهه داخل ريحه. حط لنا شو اسمه؟ شنو تبي؟ حط لنا الدياي داخل. ثانيه؟ اي نعم. هذه الدياي حلو. نبتدي اللي عقبها. يا سلام سلم، الديايه بتتكلم وديايتي كل الحلا فيها، احترت انا ما ادري ايش اسميها. وهذه عندنا الدياي جاهز وبندخله في الفرن 3 دقائق، ما بياخذ اكثر من ذلك عشان ابيه ناشفه وبيطلع مطبوخ وايد حلو من برا. اوريدي لونه يحكي، ما لونه يحكي يعني ما يبي له، بس اكل وانت مغمض بعد ما يحتاج تبطل عينك.
صراحة صراحة ابو صالح مينون الطعم بالعافية. توقعت كذي طعمه؟ صعب؟ لين شوف يعني بيرفكت. شلون لك نص من برا؟ مينون اذا ما عصرت عليه ليمون حطيت عليه صوص. وهذه طبختنا حق اليوم، الدياي الشنتزل مع البقسماط. ان شاء الله عجبتكم، وان شاء الله تكون سهله وتقدرون تسوونها في اي وقت. اذا حبيتوا هالحلقه لا تنسون تسوون لايك وشير وسبسكرايب على قناتنا، ونشوفكم في حلقه ثانيه وضروري تسوونها باذن الله. السلام عليكم. كطباخ أحب كل النكهات الجديدة، أحب المكونات الغريبة، وأحب البساطة عقب الطبخ في المطعم طول اليوم. فسويت لي مطبخ خاص للتجارب والتطوير بعيد عن طبخ المطعم. فحياكم على الطابق الخامس.